والصوت واضح للجميع. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. سبحان الله، تسمع في صوته. سبحان الله، جاينا وافقنا صوته يا علي. سبحان الله يا علي. كيفاش نخش انا، كيف خش انا والله. ايه سبحان الله يا. سبحان الله، سبحان الله بحمده. سبحان ايه والله تقول